بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، يسعدني لقاءكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم سوف نرى الضميرين leur بدون S في الأخير et leur avec S في الأخير. Aujourd'hui nous allons voir les points leur avec S et leur sans S. متى يكتب كل واحد منهما؟ إذن الإشكال أنهما ينطقان بنفس النطق ولكن يختلفان في الكتابة، فواحد منهم يأخذ حرف السين في الأخير والثاني لا يأخذه. إذن إن شاء الله قبل أن نبدأ لا تنسوا الاشتراك في قناتي بالضغط على زر صابوني والضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد، ولا تنسوا كذلك مشاركة الفيديو مع أصدقائكم إن أعجبكم إن شاء الله. إذن في البداية سوف نلاحظ هذه الجمل لنكتشف هذه الظاهرة. Les élèves ramassent leur cartable. لدينا هنا الضمير leur لديه حرف السين في الأخير، ولدينا هنا اسم جمع cartable وهذه الألف الجمع هي S في الأخير. Ils entrent dans leur classe. إذا leur ليس لديه اسم في الأخير، ولدينا هنا اسم مفرد classe تنعدم فيه علامة الجمع في الأخير. Le professeur leur demande de réviser leur leçon. Le professeur leur demande. إذا هنا الضمير leur بدون حرف السين ويوجد قبل الفعل فعل demander de réviser leur leçon. leur leçon لديه حرف السين ويوجد قبل حرف جمع وعلامة الجمع هو حرف السين اسم جمع عفوا. Il leur parle du cycle de l'eau. إذن لدينا leur ضمير يوجد قبل الفعل، إذن فكتب بدون حرف السين du cycle de l'eau. انطلاقا من هذه القراءات سأعيد القراءات يمكن أن نكتشف الخاصية. Les élèves ramassent leur cartable. Ils entrent dans leur classe. Le professeur leur demande de réviser leur leçon. Il leur parle du cycle de l'eau. إذن كما تلاحظون متى يكون لدينا leur مع S، إذن يكون لدينا leur مع S كما تلاحظون هنا إذا كان وراء اسم جمع. إذن علامة الجمع هنا هو السين. نفس الشيء هنا كتب leur avec S وراء اسم جمع leçon. أما leur sans S بدون السين فإنه يكتب وراء اسم مفرد، وكذلك وراء الفعل leur demande هو فعل leur classe اسم. لدينا كذلك leur parle كذلك فعل هو فعل parler أي تكلم. إذن ننتقل إخواني أخواتي إلى on écrit leur sans S quand il s'agit. إذن فإننا نكتب داخل الجملة leur بدون السين في الأخير عندما. إذن الحالة الأولى عندما يكون un pronom personnel suivi d'un verbe. عندما يلعب دور ضمير شخصي يكون متبوعا بالفعل كما رأينا في الأمثلة السابقة. كمثال le professeur leur explique. إذن هنا لدينا leur متبوع بفعل un verbe explique la leçon. دائما إذا كان leur متبوع بالفعل فإنه يكتب بدون حرف السين. ننتقل إلى الحالة الثانية عندما يكون leur يلعب دور صفة الملكية un adjectif possessif qui détermine un nom singulier. إذن فإنه يحدد لنا اسما مفرد un nom singulier سواء كان مؤنث أو مذكر. un nom alors de l'adjectif possessif qui détermine un nom singulier soit féminin ou masculin.
مثال نقول leur cartable أي محفظتهم leur classe قسمهم. إذن classe هنا هو اسم مؤنث une classe un cartable هو مذكر إذن وهو مفرد وهما معا مفردان إذن فإن leur لا يكون بالسين. Alors il peut être remplacé par ça ou son. يمكن أن يعوض بصفة الملكية ça أو son cartable sa classe leur classe leur cartable. إذن هذا بالنسبة للور بدون حرف السين. الآن ننتقل إلى leur avec S. On écrit leur avec S quand il s'agit de l'adjectif possessif qui détermine un nom pluriel féminin ou masculin. إذا نكتب leur عندما يتعلق الأمر بصفة الملكية التي تحدد اسما أو التي تصف اسما في حالة الجمع سواء كان مؤنثا أو مذكر. مثال leurs parents. les parents هنا اسم جمع leur يجب أن يكون كذلك في الجمع إذن حرف السين. leur professeur إذن professeur اسم مذكر الجمع إذن يجب أن يكون كذلك leur كذلك بحرف السين. leurs amis إذن أمي إذن اسم جمع إذن leur يجب أن يكون كذلك في حالة الجمع يكون له السين. on peut le remplacer par C. هنا يمكن أن نعوض leur ب C. C كذلك هو صفة للملكية. leurs parents يعني ses parents. leurs professeurs ses professeurs. leurs amis يمكن أن نعوضها ب ses professeurs. إذن إخواني أخواتي الآن يمكن أن ننتقل إلى بعض التمارين تطبيقية. choisis la bonne réponse. maman leur أو leur demande de s'éloigner des vagues. إذن قبل أن نقوم بتحديد الجواب الصحيح يجب أولا أن نلاحظ الاسم الذي يوجد أمامه. إذا demande هل هو اسم أم فعل؟ إذن هو فعل. إذا كان حسب القاعدة إذا كان فعل فإنه يجب أن يكون بدون حرف السين. إذا سيكون leur هكذا. إذن maman leur demande de s'éloigner. les ouvriers se reposent car leurs travaux sont fatigants. travaux هو اسم جمع اسم جمع. إذا كان اسم جمع فإن leur الذي يجب أن يكون قبله يجب أن يكون في ذلك في الجمع. إذا يجب أن يكون صفات الملكية إذا بالسين في الأخير. les sapeurs-pompiers sont des citoyens à notre service. leur exploit لدينا كذلك باسم جمع. إذن فيجب أن يكون leur avec S. non d'égal que leur courage. le courage هو اسم مفرد. إذن يجب أن يكون كذلك leur مفرد. leur يجب أن يكون مفرد. أيضا leur نغير اللون. إذن on leur doit. إذن doit فهو فعل devoir. إذا كان leur وراء قبل فعل فإنه لا يحمل علامة الجمع لا يحمل اس في الأخير. إذن هكذا أنجزنا التطبيق الأول. ننتقل إلى التطبيق الثاني. complète les phrases avec leur et leur. إذن لدينا les policiers et chef demande au malfaiteur. إذن الشيف هنا اسم مفرد. إذن سيكون leur
بدون S. Demande aux malfaiteurs leur papier. Les papiers لدينا حلبة الجمع في الأخير S. إذن هنا سيكون لدينا بعد leur avec S. إذن ils interdisent, ils leur interdisent. interdisent هو فعل. إذا كان لدينا فعل فإن إذا كان leur قبله فإنه سيكون بدون حرف السين لأنه فعل. Alors, إذن سنقول ils leur interdisent. إذن de quitter le commissariat. Les sapins font tomber aiguille. aiguille لدينا علامة الجمع في الأخير S. إذن هنا سيكون leur avec S. Les enfants font chaque soir devoir, leur devoir. إذن devoir كما تلاحظون في الأخير لديها حرف السين هنا. إذن سوف نستعمل leur avec S. ثم أخيرا bouteille est dans le réfrigérateur. bouteille هو اسم مؤنث إذن وهو مفرد. إذن مباشرة سنكتب leur بدون حرف السين. إذن leur bouteille est dans le réfrigérateur. إذن إخواني أخواتي إلى هنا انتهى درسي لهذا اليوم. آمل أن ينال إعجابكم.